خدوني اسوق شويه منصور. سوق انت كيف بس؟ يمين شمال يمين شمال. يا سيدي توتينا في دايره وسكتت حطيتينا في دايره يا شيخه. اخت عليك انت وحشه. لا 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 عارفه انا عامل الريحه دي ليه؟ عشان يخبوا بعض حبيبي. وعشان حاجه تانية كمان كلمتك عنها امبارح. اكلم ليلى تتجوز انت. مفيش هتسمعك يخرب عقلك. بس بقى يا عم بشان المركب ماشي عدل. اصلي سرحت. سرحت في ايه؟ تلميذي وابني احمد ابو العز انسان عظيم وعاقل وحساس وعاطفي جدا. انت تعرفه كويس يا عم بشندي؟ ياه ده انا مربيه بايديا دول. طب ليه ما علمتوش الشجاعه؟ قصدك ايه؟ قصده بيخاف من خياله، بيترعب من ابن عمي. ما هو صاحبنا ده شيء غير طبيعي. اللي بيحب ما يخافش ولا من العفريت الازرق. وانتي واحمد بتحبوا بعض؟ لا لا بلاش، هعرف الرد من عينيكي. اصلا انا بفهم في لغة العيون. بصيلي. نعم. اصل احنا وصلنا. طب على مهلك. فين الخرم بتاعي ده؟ انا سايب الباب ده وانا نازل بالخرم. الخرم راح فين؟ اي حد معاه خرم يطلعه. فين الخرم؟ الخلف بتاعك انت مش ولا بد. الخلف بتاعك انت. أنا جدع بقى بصراحة أنا جدع. وطزي في أحمد وطزي في بشندي وطزي في مسعود الفرنكاوي. أنت عارفة الفرنكاوي اللي أنا ضربته على يا أمه. أنت سكران يا حبيبي؟ أنا من أحسن السكرانين في شرق أوروبا. بس أنا ما أحبش السكرانين. مين قال لك إن أنا سكران؟ أنا حلوة وزي الفل. أنا غنوة بق الكل. أنا منجاي. أنا السوي. أنت لازم تشرب دواء يفوقك. هو الدواء فين؟ أنا حلوة وزي الفل. أنا غنوة في أي حتة في الكل بقى. لازم تشرب مكركم عشان تطهر معدتك. مكركم إيه؟ بتاع الفرنكاوي. ايه دي مجنون؟ بتاع مسعود الفرنكاوي ده. بتاع الحديد. انا اللي هبقى حديد. هتشوفي. ده بقى اللي هيطلع البؤب والفتل والعقب كلها. تعالي بقى. تعالي يا بركانينس تعالي. انا جدع بقى بركانينس تعالي. رجعالك حالا يا خبيب. سيباني في الوقت المناسب ليه؟ افندي انت بتحب ليلى مش كده؟ زي بنتك يعني. طبعا لكن ليه السؤال ده يا بنتي؟ ابو ليز التلميذ بتاعي انت عايز يتجوز ليلى وعايزنا انا اقول لها. انت لسه ما قلتلهاش؟ طيب ما تقولي لها انت يا بنتي وحياه والدك ذنوبك ثواب. انا مش فاضي، انا اشغل مسعود وانت كلم معاه. اوكي باي. ان شاء الله تنهرشي يا بنت العبيطة. تيجي نعمل زي زمان. زمان؟ زمان يعني ايه؟ لما كنت تحكم عليا اشيلك على كتفي ووصلك لغاية البيت. ده كان زمان. انا دلوقتي كبرت خلاص يا مسعود. بقى هتكبر على ابن عمك اللي مربيكي.
طب والله انا شايلك. ايه ده يا مسعود ده كمان؟ استني بس استني. اوعى كده. استني بس بقول. انتوا بتلعبوا ايه؟ بنلعب ايه بس يا ديانا؟ وده وقته. عايزه ايه؟ عايزاك انت يا حبيبي. هتعملي بيا ايه؟ هعمل كده اهو. كده اهو. ليلى عم بشندي تفكري فيه يا بنتي. بتحبي يا انت جربت الحب يا جدو؟ ايه زمان يعني حبيت كم مره في شبابك؟ مره واحده. وكنت بتحس بايه وانت قاعد جنبها؟ بحس ان قلبي فرحان بيرفرف وعاوز اقول عاوز اقول حاجات كتير. قول. اقول خايف. خايف اقول اللي في قلبي تتقل وتعند وياي. ولو داريت عنك حب يا جدو تفضحني عيني في هواي. ايه اللي عملتيه ده يا بنتي؟ كنت هترجعيني لشبابي. وحياتي يا جدو. لا لا عشان خاطري يا جدو. مش ممكن. طب نخصمك. تخصمي ليه يا بنتي؟ دي هي الخير والبركة. ايه اللي بتعمليه ده؟ بقلة والنبي اداري عليها عشان مسعود ما يشوفنيش. ولزومه ايه بس القلع؟ هاخد غطس. تيجي علينا في العوم يا جدو؟ ما بلاش عوم وقعدي خدي حمام شمس احسن. عايز اتكلم معاكي. طيب اقعدي امسكي استني هفرشلك هفرشلك. قعد؟ اتفضلي. عايز تقول ايه؟ كنت عايز اقول الله. اصل الا ما هو اصل الحكايه الموضوع يعني نسيت. طب انا هقوم اخد غصه على ما تفكر يا جدو. ما هو عن اذنك يا جدو. ألاقي مسعود. صح بتحبيني يا ديانا؟ سوخة مسعود. صخ هتتكلم عادي بقى يا ديانا. سوايا سوايا. انت ما جبتيش احمد معاكي هنا ليه؟ اجيبه كيف وانا مديله الوصفه العجيبه. عجيبه؟ انت وصفه دي حاجه مالكيش دعوه بيها. تعالي يا شيخه تعالي. يلا انتري. هو ده. حاضر. ايوه حبيبي. ماريا انت فين يا ماريا؟ ايه ده؟ مالك حبيبي؟ مين ده؟ مالك؟ عندك ايه؟ انت مين؟ دكتور. دكتور فين؟ الدكتور اللي جابك. انت دكتور خبر اسمك ايه؟ ايه ده؟ الحقوني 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 يا ناس الحقوني يا ناس. يا مامي ماريا ماله سلام؟ يا زوجة غسيل بعد عندك حقنة؟ ثانية واحدة. برا برا برا. مش عايز حد غير مرايا. مرايا الحقنة اهي. جايبين لي انبوبة بوتاجاز. سيبني اسوق شوية يا مسعود. بلاش دعوة بقى يا ديانا تودينا في داهية يا شيخة. تاخة في العتبة. واحدة تتكسر وتبقى فتفيت مني يا جدو. اوعي جدو. حرام عليك يا شيخة تتراجع راجل وكبارة. هو كبارة صحيح لكن قصدك ايه؟ قصدي اللي قلته. تعرف يا جدو انت فاضل لك كمان رحلة زي دي وترجع شباب
وكمان اربع خمس رحلات وترجع له نتغلط ونشيل شنبك ودقنك ونجيب لك بستاده. انت بتتريقي عليا. انا بالعكس يا جدو، ده انا بحبك قوي يا جدو. لا لا انت بتتريقي عليا. والله العظيم ابدا يا جدو. لا لا انت بتتريقي عليا. يا جدو عيب يا جدو.